أصدقائي الأعزاء، أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات علم التسويق أو إدارة التسويق. الحلقة اللي فاتت احنا اتكلمنا عن إيه هو التسويق وعرفنا بنستخدم التسويق في إيه. الحلقة ديت قلنا إن احنا هنتكلم عن فريق التسويق ومين اللي مسؤول عن إدارة التسويق. التسويق هنا ممكن تكون إدارة داخل الشركة أو ممكن تكون هي شركة خاصة بالتسويق وفيها فريق تسويق وبتشتغل مع مجموعة شركات. سواء كده أو كده المهام الوظيفية للتسويق وفريق التسويق هي واحدة. طيب مين هو فريق التسويق؟ بيبتدي فريق التسويق بمدير التسويق. مدير التسويق ده اللي بيكون عنده العلم والخبرة بشكل كامل عن إدارة التسويق وعن عناصر التسويق واستراتيجيات التسويق وخطط التسويق. طب بيعرف الكلام ده منين؟ من حاجتين: دراسة وخبرة عملية. تقدر من هنا ان انت تدرس التسويق عن طريق كورسات، تقدر تدرس التسويق عن طريق الجامعات، لكن من هنا الخبرة العملية هي تظل رقم واحد. لان انت ممكن تجيب شخص هو دارس في الكتب فقط لا غير، هو حافظ اللي في الكتاب ويسمع لك بشكل كويس جدا، لكن ممكن تجيب شخص هو في السوق وجرب حاجات كتير وفشل في حاجات كتير واخطأ في حاجات كتير وعدل حاجات كتير ونجح حاجات كتير، هو ده اللي يديلك فعليا الحاجة اللي تشتغل بشكل عملي. فبالتالي من هنا طيب ايه الافضل، اشتغل بشكل عملي ولا ادرس؟ الاتنين، لان الدراسة بتنور لك الامور وبتخلي لك الامور بشكل مرتب ومنظم. بمعنى اصح بتخليك شخص مرتب، بتخليك شخص منظم، بتعرفك الخبرة اللي عندك ديت ازاي ترتبها. في ناس كتير جدا عندهم خبرة قوية جدا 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 في المجالات بتاعتهم وبيستعينوا بخبراء واستشاريين عشان الخبراء والاستشاريين دول يرتبوا لهم معلوماتهم وافكارهم. هو عنده الخبرة وعارف ازاي يطلع من المشكلة، لكن مش عارف يبتدي منين، بتبقى الامور مش مرتبة. يبقى انا دلوقتي لما ادرس عندي العلم النظري اللي يخليني مرتب ومنظم، ولما اطبق واخد خبرة في التطبيق ده هقدر اجمع ما بين الاتنين، هقدر اجمع خبرة وفي نفس الوقت هقدر ارتب الخبرة ديت واستخدمها بطريقة صحيحة. لان انا ممكن يكون عندي الادوات كلها، انا دلوقتي معايا شنطة ادوات وعايز افتح باب، بس انا مش عارف انهي اداة من الادوات ديت هي اللي تفتح لي الباب، مع ان انا معايا الادوات كلها اللي تفتح عشرات البيبان مش باب واحد. بس علشان انا ما اعرفش انهي واحد فيهم هقعد اجرب في كل واحد فيهم لحد ما اوصل للاداة اللي تفتح لي الباب. اذا هنا انا عملت ايه؟ انا معايا النظري الادوات، لكن علشان افتحها وعلشان ما اعرفش هي انهي اداة فجربت. فاذا من هنا ان التجربة هي ديت العملي، يبقى انا هاخد الخبرة من الطريقة العملية. يبقى انا دلوقتي ادرس واطبق علشان يبقى عندي الخبرة وعندي النظر.